احسن مول الحليب في العالم. ايوب. هي ايوب والسي. هذا هو صاحبنا مول الحليب. انا نتصور انا وياه ديال الحليبه اللي كناخذو. ها هي الحليبه. السلام عليكم الاخوان، كي صبحتوا مزيان؟ جمعه مباركة. مكان التواجد هي ال rond-point. هذا ال rond-point ديال القهوة دكوره، ال rond-point ديال القهوة دكوره. القهوة دكوره كاينه تما فين كاين دوك الريزويات، تما كاينه القهوة دكوره. اليوم الجمعة 30 رمضان 1444. دابا غنديكم معايا من هنا حتى لرحبه الدجاج. هذه هي باب الخوخه، اللي يعرف باب الخوخه هي هذه باب الخوخه. انا نعطيكم في كان الباب وكانت الخوخه في شحال هذه، في الستينات السبعينات مثال اللي كيعاودوا لنا والدينا. انا ما نعقلش على هذا الباب، غير كيعاودوا لنا والدينا. بالنسبة باب الخوخه كتبان لكم ديك البلاكات الصاكه، هذيك البلاكات الصاكه تما كانت شجرة، كانت واحد الخوخه، وكان القوس هنا، كانت التقويصه هنا حتى لهذا الحيط. هذا هو اللي كيبان لكم، هذا الحيط اللي هو فين مقطع في ال rond-point، من تما حتى لهنا كانت تقويصه. كانت بالليل كانت كتسد، كانت بالليل كانوا كيسدوها، ومع مرور الوقت صافي تما هنا كانوا العسه. شحال هذه كانت العسه. المهم دابا هذا هو الشارع ديال باب الخوخه. دابا غادي نجي ترحب الدجاج. غادي نجي ترحب الدجاج. سمحوا لي على التصوير، رانا كنت هيزه شوية. السلام عليكم، بخير سي، الله يرحم والديك، الله يبارك فيك. هذا هو الشارع د باب الخوخه. هادو باعة متجولين دايرين هاد. سمحوا لي المهم على التصوير، رانا كنزعزع وهز واحد الصفرة في يدي. هادي الدخلة هنا، من هنا كندخلوا لواحد الدخلة ديال القرواوه. هاد الدرب كيدخلنا القرواوه الخيرية. غنطل لكم على الباب الخيرية. هذيك هي الخيرية، خيرية القرواوه، راه الناس كيعرفوها. الناس ولاد البلاد هنا، ولاد ال secteur كيعرفوا هاد. دابا هاد الفيديو هذا بخاطر الجالية المغربية ولاد جنان الورد. اللي سمع جنان الورد راه باب الخوخه، راه مثلنا وحيد باب الخوخه، الجنانات، عين نقبي، ساري جناوه، سهب الورد، المصلى، المهم عين الدريسي، كاع النواحي اللي خارج السور. هادو صحاب النظافة، تحياتي لصحاب النظافة. هادو صحاب النظافة. هذا هو الشارع د باب الخوخه. هادو مالين المحلات مخرجين هاد المحلات ديالهم. السلام عليكم. هذه ديك المبادرة الوطنية اللي عطاهم الملك وتخلصوا فيها. هذا البنك هذا كان بيبسي بنك، ديك التجارة الخارجية، بيبسي بنك ولا هذا البنك الافريقي. هادو الباعه المتجولين دايرين هنا. كنطلبوا من المسؤولين يديروا لهم شي حل، المسؤولين يديروا شي حل. هذه المبادرة الوطنية ويمكن راه مخلصوا فيها 70,000 ريال المحل، متر ونص ب 70,000. خلصوا. كاين هنا شي 50 محل، هادو اللي كانوا مفرشين هنايا خلصوا شي 70,000 المحل. ومازال الدنيا هنايا. هذا بوست ديال المقدمين ديال العسه. هاد الشارع هذا هنا كيطلع لواندو. السلام عليكم، اهلا بادريس، الله يكرمك. هذا الشارع ديال هذا كيطلع للعقبه، هذا الشارع الاخر كيطلع للعقبه لهيه. وهادو الباعة المتجولين، ديال الباعة المتجولين كنطلبوا من المسؤولين يديروا شي حل لهاد الناس ولهاد وليهم، حتى هما خصهم يستافدوا. هذاك تما كاين ال collège، هاد الهبطه هادي كتهبطنا ال collège وكتخرجنا لسيدي بوجيده. حنا قرابين دابا نرحب الدجاج. حنا دابا غنقرب نرحب الدجاج. السي حميد، اصبح الخير السي حميد. هذا راه الشارع كان الكيران كانوا كيدوزو من لهنا. هادو تما خصهم يديروا لهم شي حل، المسؤولين يعطيوهم شي محلات. انا ولا عندك السي حميد. السي يوسف، اهلا وسهلا، الله يكرمك. دابا حنا قربنا نرحب الدجاج، حنا غادي نقربنا نرحب الدجاج. هادي هي التوته هنا فين كتعرفوا راسكم وصلتوا لرحب الدجاج. هاد التوته هادي، هاد التوته هنا كتعرفوا راسكم راكم وصلتوا لرحب الدجاج. هادوك كيوسكات عطاوهم المعطلين. اهلا وسهلا. هذا السي عبد القادر مول الكروسه اللي كيجيب لي السميده. هذا هو السي عبد القادر مول الكروسه كيجيب لي السلعة. وبلا ما نزيدكم المدينة دابا، هذا حد، هذا هو الباب المدينة. من هنا لداخل كندخلوا للمدينة. هادشي اللي كاين الاخوان، نتوما كتشوفوا المحلات وقدامهم الفراشة. نطلبوا من الله سبحانه وتعالى يديروا لهم شي حل، يعطيهم شي سوق نموذجي، يعطيهم شي سوق نموذجي يتنفعوا هما وشوية يمرحوا على المحلات. اهلا. هذا هو يوسف قبل البطايمه. اييه. هذا درب الحاج دريس في خاطر الطريز وليدات درب الحاج دريس. هذا درب الحاج دريس. انا عارف السي محمد بوقت غادي يشوف هذا الفيديو. هذا station ديال رحب الدجاج. السلام عليكم، اهلا وسهلا. احسن مول الحليب في العالم ايوب. هي ايوب والسي هذا هو صاحبنا مول الحليب. انا نتصور انا وياه ديال الحليبه اللي كناخذو. ها هي الحليبه. لا هذا فيديو السي، هذه الحليبه. هذا مول الحليب، هذا الصفحي، هذه الشركة الصفحي، الله يسخر له، احسن حليب عنده معروف في هذه النواحي ديال سيدي حراز. هذا السي ايوب، هذا ربيناه صغير، هذا كان كيدفع عليه الحليب صغير، هو كبر. الله يسخر لكم وشكرا للجميع، وهذا الشيء اللي كاين بالتوفيق. دابا حتى تعمر لي الحليب عاد نقطع الفيديو. سوي البطاطا. صافي. السلام عليكم.